Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مزيان، مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. إن شاء الله واحد السلسلة غادي نبداها لكم، غادي تكون خصيصا لا كومونيكاسيون. غادي نوريكم كيلكو زاستيوس و كيلكو تروك إن شاء الله باش تقدر ديباني راسك أو موان وتقدر تقول دي فراز تو سامبلومون، واخا ما يكونش عندك واحد الباجاج ولا ما يكونش عندك واحد الدرايه كبيره بالقواعد ديال اللغه الفرنسيه. تبقنا حيت هو الصراحه الا بغيتي تدوي ولا بغيتي تعبر ولا تكتب خصك ضروري تضبط قواعد اللغه الفرنسيه. مي سينون كاينين كيلكو تروك اللي هما غادي نبارطاجيو معكم ان شاء الله باش تعرفوا هادو، باش تعرفوهم تقدروا تبداو ديبانيو راسكم في لي ديفيرونت سيتياسيون دو لا كومونيكاسيون. الوغ اليوم ان شاء الله غادي يكون الدرس رقم واحد، لو سون نيميرو 1. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم، لي زامي ديالكم، في لونطوراج ديالكم، تخليو لي كومونتير لايك باش ان شاء الله يطلع لا فيديو في سيجيستون لبزاف ديال الناس ان شاء الله، وبزاف الناس يستافدوا. غادي نبداو باول حاجه. الدرس ديال اليوم ان شاء الله اختاريت انني ندوي لكم على لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار. اتفقنا؟ كل حلقه غادي نشوفوا، ولا كل درس غادي نشوفوا ان شاء الله دي فيرب وليتيليزاسيون ديالهم افيك دي زيكزامبل، هكا باش تفهموا، حيت كنتو تقولوا لي باغيين دي زيكزامبل، انا عطيتكم دي زيكزامبل. ركزوا معايا. مثلا لو فيرب اتر، لو فيرب اتر، مثلا حنا ناخذ غير جو سوي هي انا. غادي نحاولوا نشوفوا شنو الاستعمالات اللي نقدروا نستعملوا فيه. مثلا نقدر نقول جو سوي عماد، جو سوي احمد، جو سوي حنان، جو سوي لطيفه، جو سوي ايه، جو سوي اسماعيل، جو سوي يونس. الوغ نقدروا نقولوا اسم، انا عماد، انا احمد، انا حنان. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هذا هو الحاله الاولى. مثلا نقدروا نقولوا جو سوي ماروكان، جو سوي ماروكان. ماروكان هو مغربي، انا مغربي. يعني هنا تنهضروا على لا ناسيوناليتي، على الجنسيه. نقدروا نستعملوا فاش بغيو نهضروا على الجنسيه، نقولوا جو سوي ماروكان. مؤنثه تقول جو سوي ماروكان. مثلا جو سوي فرونسي، انا فرنسي. الفرنسيه غادي تقول جو سوي فرونسيز. جو سوي ايجيبسيان، انا مصري. جو سوي الجيريان، انا جزائري. فهمتوا؟ تنتمنى الفكره تكون باتكم. الوغ لا ناسيوناليتي. غادي ندوزو ان شاء الله الاستعمال الثالث اللي نقدروا نستعملوه هو فاش نهضروا على لي بروفيسيون او بيان لي ميتيي، هما المهن. مثلا نقدر نقول جو سوي بروفيسور، انا مدرس، ولا انا معلم، ولا انا استاذ. جو سوي دكتور، انا دكتور. جو سوي دونتيست، انا دكتور. جو سوي دكتور، انا طبيب. جو سوي دونتيست، انا طبيب اسنان. جو سوي انجينيور، انا مهندس. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا. الوغ نقدروا نستعملوا فاش بغيو نهضروا على لي لون، نقدم راسي. نقدروا نستعملوا فاش بغيو نهضروا على لا ناسيوناليتي. نقدروا نهضروا على البروفيسيون. مثلا الا لاحظنا ان لو فيرب اتر تيخول لي انني بريزونتي راسي. مثلا نقول لك بون جو مو بريزونت، جو سوي عماد، جو سوي ماروكان، جو سوي بروفيسور، وتبدا تتكمل. لاحظتوا ولا ما لاحظتوهاش؟ يعني سهله. غادي ندوزو للاستعمال الاخر ديالو. حاولت نقسم لكم. هنا غادي نحاولوا نهضروا على ليطا، الحالة. مثلا جو سوي مالاد، أنا مريض. جو سوي heureux، أنا سعيد. جو سوي تيميد، أنا خجول. جو سوي مثلا جو سوي، نقدر نقول لك جو سوي كونطون، أنا فرح. جو سوي تريست، أنا حزين. جو سوي فاتيغي، أنا عيان ولا تعبان. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هذا هو الأول. تنهضروا على حالة، على الحالة النفسانية. غادي ندوزو جو سوي غران. جو سوي غران، أنا كبير. المؤنث تنقولوا تنزيدو او، تنقولوا جو سوي غراند، انا كبيره. جو سوي فور، انا قوي. مؤنث تنقولوا جو سوي فورت، انا قويه. جو سوي مانس، انا رقيق. جو سوي مانس. جو سوي غرو، انا غليظ. جو سوي غروس، انا غليظه. يعني هنا تنهضروا على الحاله الجسديه، يعني هنا حاله نفسانيه، هنا حاله جسديه. غادي ندوزو لهذا الاستعمال الاخر. مثلا تنقول لك جو سوي سيليباتير، انا عازب. جو سوي سيليباتير. جو سوي ماريي، انا متزوج. جو سوي فوف، انا ارمل. فهمتوني؟ الوغ هنا تنستعمل تنهضروا على الحاله العائليه، ماشي الحاله العائليه، الحاله الاسريه تقريبا. فهمتوني ولا فهمتوش؟ واش انا مرتبط، واش انا متزوج، واش انا عازب، اكسيتيرا. غادي نشوفوا هذا لو فيرب اتر. هادو هما الاستعمالات الاساسيه اللي خصكم تعقلوا عليهم. كاينين دوطر ايتيليزاسيون، مي نعطيتكم الرئيسي اللي خصك تعقل عليه. غادي ندوزو لو فيرب اخر اللي هو لو فيرب افوار. لو فيرب افوار مثلا تنقولوا جي 30 طون، عندي 30. جي عندي 30 سنه. جي 15 عندي 15 سنه. جي 21 عندي 21 سنه. الوغ اول استعمال شنو هو؟ هو فاش نهضر على السن. السن كل واحد والسن ديالو، كل واحد الوغ غيتبدل هذا الرقم هذا. هنا غادي ندوزو للاستعمال الثاني. جي مال على تيت، جي مال على تيت، عندي صداع في الراس. لا تيت هو الراس، مال هو صداع ولا الم. جي مال على تيت، عندي صداع في الراس. جي مال لو فونتر، عندي صداع في البطن. اتفقنا؟ ولا عندي عندي بحال عندي شي حاجه تضرني في كرشي.
هذا الاستعمال الثاني فاش نهضروا على شي حاجه عندها علاقه بسونساسيون اللي عنده بالاحساس اللي عنده علاقه نورمالمون بالصحه، لا سونتي. الوغ غادي ندوزو للاستعمال الاخر. جي هنا نقدروا نقولوا ان ولا نقدروا نيشان نقولوا رونديفو. جي رونديفو افيك لو ديريكتور، عندي موعد مع المدير. اتفقنا؟ هنا تنبغيو ندخلوا الموعد تندخلوه مع لو فيرب افواغ. عقلوا عليها. جي رونديفو افيك لو ديريكتور او بيان جي ان رونديفو افيك لو ديريكتور. اتفقنا؟ غادي ندوزو للاستعمال الاخر. جي شو، جي شو فيا الصهد. جي فخوا فيا البرد. جي سواف فيا العطش. جي فان فيا الجوع. فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم هنا فاش تبغي تقول فيا وتهضر على واحد الحاله؟ جي شو فيا الصهد، جي فخوا، جي سواف اكسيتيرا. غادي ندوزو للاستعمال الاخر. جي اون ميزون، عندي منزل. هنا تنهضروا على الممتلكات، على الملك، ملكيه. جي ان ستيلو، عندي قلم. جي اون كاسكيت، عندي قبعه. فهمتوني ولا فهمتوش؟ جي ان ابارتمون. جي ان تليفون بورطابل. جي ان قلتها. جي ان ابارتمون. جي اون كلي يو اس بي. فهمتوني ولا فهمتوش؟ نتمنى ان الفكره تكون بانتكم. جي دو فخير، هنا تنهضروا على الاصدقاء ولا فاش نهضروا على الاصدقاء ولا تنهضروا على العائله. جي دو فخير. جي دو فخير، عندي جوج خوتي. جي 3 سور، عندي 3 خوتي بنات. جي دو زامي، عندي جوج ديال الاصدقاء. جي ان كوزان، عندي ولد عمي ولا ولد خالتي ولا ولد خالي. فهمتوني؟ ولا ولد خالتي نيت. جي اون كوزين، عندي بنت عمي ولا بنت خالتي. فهمتوني ولا فهمتوش؟ نتمنى الفكره تكون بانتكم. الا لاحظتوا تنقدروا نقولوا بزاف ديال لي فراز انت شنو تتبدل غير هاد اللعيبات اللي قلت لك، تتعقل على شنو الحاله اللي تنستعملوا فيها وتتبدل هاد اللعيبه وتتقول دي فراز سامبل وكوريكت وتديباني راسك في المواقف ديال لا كومونيكاسيون اللي تتكون انت فيهم. ولا لاحظنا بان لو فيرب اتر تستعمل بزاف سيرتو فاش تبغي تبريزونتي راسك ولا تبريزونتي كيلكان. ما نبقاش انت تقول غير جو سوي، ما تبقاش غير تقول جو سوي، تقدر تقول له هو مثلا شي واحد تقول له مثلا بغيتي تقول له واش انت عماد تقول له تو يا عماد، تو يا عماد واش انت عماد. فهمتوني ولا فهمتوش؟ يعني تتقول له تو يا بروفيسور واش انت استاذ. واش فهمتوا؟ تو يا سيليباتير واش انت عازب. تو يا مالاد واش انت مريض. فهمتوا ولا فهمتوش؟ هنا عاوتاني ما تتقولوش جي، مثلا تتقول له تو يا مال لا تيت واش عندك صداع في الراس. tu as une maison واش عندك منزل. tu as 20 ans واش عندك 20 عام. يعني فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ غادي نشوفوا لا كونجيغزون ديال هاد لي فيرب هادو باش يبقاو عندكم وتبداو تبدلوهم، ما تبقاش تقول غير جو سوي وجي. اتفقنا؟ غنشوفوا هانت، ركزوا معايا باش تفهموا. لو فيرب اتر شفنا الاستعمالات ديالو. عفوا قلبتهم انا لي فيرب. هذا هو اتر، هذا عفوا راه قلبتهم انا باليسريه، ما عنديش مع اليسريه. هذا هو اتر راه قلبتهم انا. جو سوي حنا ديجا شفناها. tu es انت. il est وهذه الي، هذه هو، هذه هي. nous sommes نحن. vous êtes انتم. il elle sont هم ولا هن. اتفقنا؟ هذا اتر هو ديال هذا، غير انا قلبتهم هنا ما انتبهتش. غادي ندوزو لافواغ. افواغ هو هذا. اتفقنا؟ افواغ تنقولوا جي ديجا شفناها. جي عندك. تيا عندك. جي عندي. تيا عندك. إلا عنده. إلا عندها. nous avons عندنا. vous avez عندكم. il ولا elles ont عندهم ولا عندهن. اتفقنا؟ هذا هو لو فيرب اتر، هذا لو فيرب افواغ، وهذو هما الاستعمالات الرئيسيه ديالهم. كان هذا هو الدرس رقم 1 من دروس ديال لا كومونيكاسيون بوغ لي ديبيتون. بالنسبه للمبتدئين غادي نبداو من الاول، من الدرس رقم 1. حاجه وحده اللي تنطلب منكم بارطاجيو او ماكسيموم لا فيديو افيك فو زامي في لا فامي ديالكم في لونطوراج، هكا باش كلشي يحاول يستافد وكلشي ان شاء الله يزيد لقدام في لابرونتيساج ديال هاد لا لونغ، حيت لا لونغ فرونسيز باغمي لي لونغ اللي هما فاسيل، ماشي زعما دي لونغ اون لونغ اللي هي ديفيسيل. يعني خصك غير تعرف لي زاستوس اي لا بون ميثودولوجي باش تعلم ليها بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت وفواحد لا بيريود اللي هي غابيد ان شاء الله باذن الله. كان معكم مازال الامل، نلقى بكم فيديوهات جايه ودروس جايه. تنقول لكم السلام عليكم.